اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده معصوما. آمين. ولا تدع فينا ولا منا ولا بيننا شقيا ولا محروما. آمين. اللهم لا تصرفنا من هذا الجمع إلا بذنب مغفور. آمين. وسعي مشكور. آمين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام اجعل حجنا مبرورا وذنبنا مغفورا وسعينا مشكورا. اللهم هب المسيئين منا للمحسنين. اللهم هب المسيئين منا للمحسنين. اللهم هب المسيئين منا للمحسنين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير العلم وخير العمل وخير الحياة وخير الممات. آمين. وثبتنا وتقم موازيننا. آمين. ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم هون علينا السكرات عند الممات. اللهم ارزقنا عز الطاعة ونعوذ بك اللهم من ذل المعصية. اللهم ارزقنا الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. آمين. ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. آمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. آمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم أصلح أولادنا. آمين. وزوجاتنا. آمين. وبارك لنا في عافيتنا. آمين. وفي ديننا ودنيانا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاك الله خيرا يا أخي.